www.ahshab.com. نمشيو عند ايه، كذلك عندها مشكل ديال الحساسيه، كتقول كان كتبوق ليها ناحية الرجلين، والرجلين ديالها كيعرقوا بزاف، donc افراز كثير. اذا سمعي، هذا الصيف والناس اللي تيعرقوا كلهم، اللي تيعرقوا والعيالات اللي عندهم les bouffées de chaleur، donc اللي يدخلوا في سن الياس، اللي اليدين ولا les pieds moites، les mains moites، donc زيادة العرق، باش غتحيدوه؟ وصفه سهله، مجربه، ممتازه، فعاله. la sauge، السالميه، نفس المقدار. هذه الوصفة مفرده. سالميه ناخذوها طرية ولا يابسه؟ غير سمعي اختي. donc عندنا قلنا la sauge، السالميه، 50% السالميه، 50% ديال الريحان. أعشاب. انا تنعطي المفردات ماشي المركبات، ها دابا، وسهلة مجربه، الحاجة اللي بسيطة تنعطيها. alors 50% ديال السالمية و50% ديال الريحان على شكل مسحوق، donc sous forme de poudre. غنغسلوهم، غنفليو، نقيو d'abord، نغسلو العشبه، نشفوها، نطحنوها، نغربلوها، نحطوها، عاد باش نديرو ال dosage. نفس الشكل اللي درنا السالميه، la sauge، غنديرو le même الريحان، نفس الشكل حتى هو، حتى نردوه على شكل مسحوق، عاد باش نجمعوا الخلطة ديالنا، عاد باش نعبروا نجمعوا الخلطة ديالنا. donc كاين بعض الناس راه ما تيغلطوا. مثال بسيط، كاين اللي تياخذ المسحوق، la poudre، ياك، يعبر نص كاس ديال البودره، هذا كيدير نص كاس منا ونص كاس منا. الغرام هو اللي مهم، الميزان، حيت كاين بودره اللي ثقيلة وكاين اللي خفيفه. donc كاع les poudres اللي ميدمين راهما ثقال كلهم، ياك، واللي ناشفين راهما خفاف. donc العبار ما تيكونش بالكيسان ولا بالمعالق داكشي، العبار تيكون بالميزان. donc يخلطوا الريحان مع السالمية وياخذوا واحد نص معلقه قبل الفطور، من بعد الفطور، قبل الغداء، من بعد الغداء، قبل العشاء، من بعد العشاء. غيلاحظوا هما بنفسهم في 3 ايام الاولانية العرق نقص ونشف وما بقاوش يديهم ورجليهم تيعرقوا. هذا من الجهه. يعني نص معلقه قبل الفطور. بغى الخدمة الزوينه، قبل الفطور، من بعد الفطور. قبل ديك النص معلقه. ديك المعلقة صغيره. هذا لكان personne adulte عادية وكل شيء. الا كان صغير او كان كبير فايت الخمسينات، mieux vaut ياخذ ربع معلقه قبل الفطور، من بعد الفطور، قبل الغداء، من بعد الغداء، قبل العشاء، من بعد العشاء. donc حاجة بسيطه، donc مجربه. alors نرجعوا لسؤالي، السلمية والريحان واش يكونوا يابسين ولا يكونوا طريين؟ هذيك على شكل مسحوق. اذا يكونوا يابسين. يابسين. واخا. خير خلق الله.